اسمع مني، هسه انت ما حطيت بجيبي، انت عليك، انت ما حطيت بجيبي. هسه خليني اكمل سالفتي. انت ما حطيت بجيبي، انا سولفت السالفه، انت سولفت السالفه، كان حطيت بجيبي. هسه ما حطيت بجيبي، ترى انت من سولفت عليه كان هو عليه من يفصلني، هو كاتله. قضاء وقدر هذا يا اخويا، هذا قضاء وقدر. انت خليني اسولف، لا تطيح بعبي، لا تطيح بعبي، خليني اسولف. عزيزي الشيخ المحاضر، كان شيخ، انا ما جاي، عزيزي انا ما جاي اعاركك. شاف فرجتك عيضة عبك واحنا عرض العرب عمي، احنا جايينك من ورا الباب. شو احنا طالعين من فترة الكار؟ هذا الحكي شنو هذا الحكي؟ جدك عيضة عبك، شاف احنا شنو؟ خالد. الله يحفظك. هذول الاثنين تطالبوا، كل من يريد الشيخ له، وهم اخوان. قال له اخوي، احنا ليش نتعب ارواحنا؟ نمشي للفريضه. هذول وين ذول؟ بديره من الديره. احنا هنا ماكو، ما طلع للشيخ. ما عاد. ما عندنا. لا لا اخو، احنا انت جاي كان بالحكي، وهو كلها ترى تصب على جنابك الكريم وعلى هالعفش وعلى اهل الديوانيه بصوره عامه. انا ترى المحافظات كلها رايح لها، بس عنصري على اهل الديوانيه. ليش عنصري؟ ليش عنصري؟ لان الديوانيه اهل ديره قبل اهل عشيره. اكرر وعيد، هذول تطالبوا وقال صار رايهم يمشون للفراضه، شلشل عليهم الليل وهم بالدرب. الصغير ايش قال للكبير؟ قال له اخوي، هاي خرابه ننام فيها، بس هم صاروا قريبين على سلف من؟ على سلف الفريضه. قال له هسه دنيا الليل ويحتار بينا من نروح ويلتهي بينا، احنا نبات بهاي الخرابه ويصبح الصبح علينا ونصابح الفريضه مصابح، شو تقول؟ وصباح الله خير. قال له توكل على الله. هسه الكبير نام، تاخذ الغفه، ليل مال شتاء وبارده وطويل، تاخذ الغفه، يفز يفز ويلقى اخوه قاعد، قاعد ينبش بالقاع، ورد نام وفز اللي غادو، لقى اخوه الصغير قاعد. اخر قعده الفجر، قال له اخوي، هاي صار ثلاث مرات افز والقاه قاعد، ايش عجب؟ قال له اخوي، احرص عليه، هاي خرابه والخرابه بيها عقربه وبيها حيه وما له عين تنام. يقول بك هذا، قال له افا، وانا جايبك انت فارض انا وياك؟ لا والله ما انت فارض، منا ورد ما طول هالشكل. قال له لا، الصغير شاطر، قال له لا، احنا وصلنا للفريضه بعد، خلينا نسولف سالفتنا واحنا ان شاء الله محلوله، راضي. السالفه راح تنسينا الرقم اللي وصلنا. انا بخدمتك، انا بخدمتك سيد حمزه، انا بخدمتك. يقول وصلوا يمن، يقول صابحوا ويا الفريضه، سولفوا لهم سالفته، سولفوا سالفتهم، بكى الفريضه. قال له يابا، احنا جايين نفرض عندك، ما جاي تبكي، ليش بكيت؟ قال لهم البيت اللي بتوا بيه هاي دار ابوي الاوليه، وبختها وانحلت قضيتكم، بعدكم ما واصلين وين. فانا شقلكم، انا شقلكم اهل الديوانيه، والله العظيم الحدث اللي صار الحاله، حتى لا تؤخذ على اهل الديوانيه، لان هذا اعلام يصور، لا باكر يقولون هاي سنينه خارجه عن السانيات اللي موجوده. هاي حاله لها ظروفها ولها وضعها الخاصه، كلها ندري بيها، لكن انتم بيوت عتيجه وبيوت محترمه يا ابو فاطمه، واحنا جايين بالمروه، مداده عزمه، مداده عزمه، مش هذا يقول وحق من هند زينب وجاهه. اهلا وسهلا بك من ذاك هنا. هند زينب وجاهه طفت نيران كل حاطه، وجاه الرايد يعتلي شانه، وجاه يسامح لا الى حقه. اسمع مني، هسه انت ما حطيت بجيبي، انت عليك، انت ما حطيت بجيبي. هسه خليني اكمل سالفتي. انت ما حطيت بجيبي، انا سولفت السالفه، انت سولفت السالفه، كان حطيت بجيبي. هسه ما حطيت بجيبي، ترى انت من سولفت عليه كان هو عليه من يفصلني، هو كاتله. قضاء وقدر هذا يا اخويا، هذا قضاء وقدر. انت خليني اسولف، لا تطيح بعبي، لا تطيح بعبي، خليني اسولف. عزيزي الشيخ المحاضر، كان شيخ، انا ما جاي، عزيزي انا ما جاي اعاركك. شاف فرجتك عيضة عبك واحنا عرض العرب عمي، احنا جايينك من ورا الباب. شو احنا طالعين من فترة الكار؟ هذا الحكي شنو هذا الحكي؟ جدك فريضة عفت، شاف احنا شنو؟